السلام عليكم. او جينا لكم وصفة سهلة كيما مداري قريوش الوردة، مقادير بسيطة وسهلة وموجودة في كل بيت. بسم الله على بركة الله. جيبي حبيبة بيض تاعك، زيدي لها ديك المغرف صغيرة تاع la vanille. ما عندكش la vanille ديري شوية مازهر ولا zeste citron ولا مهم. جيبي كاس حليب، غير فنجان تاع قهوة، انا خدمت غير بهذا الفنجان وخرج لي فوق 20 حبة. المهم العبار اللي ترفديه للحليب خدمي به الفرينة، نفس العبار، كاس كاس، فنجان فنجان، غرفية غرفية. المهم انا نقول لك العبار ما تكتريش وتحصلي فيه، كي تزيدي ما تضاعفيش، ما تزيديش البيض، البيض ديري غير حبه، لا تكبري كبري غير في الحليب والفرينه الكاس. المهم ذوبي ديك الفرينة مع الحليب، تمشي لك ديك التكتلات، ومن بعد زيدي ديك القرصه تاع الملح، عدلي بها الطعم بال fouet، ما تخدمي لا batteur لا والو، باش تجيك واحد القرمشه. نستعملو مايزينا مغرف تاع ماكله بصح ممسوحة. وكي تضاعفي زيدي المايزينا، زيدي زعما الا درتي قد فنجان تاع قهوة تاع حليب، فنجان تاع كبير، ديري زوج معالق مايزينا. المهم خلطي مليح ومن بعد نغطيوها نخليوها ترتاح واحد 5 دقائق 10 دقائق. المهم انا هنايا راحت لي باللي درت نص مغرف صغيرة تاع خمارة تاع كاطو، نص مغرف. ما درتيش الخماره تاع كاطو ديري مغرف خل، نفس الخدمة باش تخفف لك العجينة. المهم جيبي مقلتك تسخن تاع الزيت. هذا هو ال moule اللي نخدمو به الورده، بزاف اللي عندهم هادو تاع قديم كان عندنا، وراه des fois ينباع، ماشي دائما تلقايه، بصح mais تلقايه des fois. المهم سخنيه شوية في الزيت، من بعد تغمسيه في ديك العجينة. المهم l'astuce الاولى، ال moule هذا تاعك الرشمه ولا ال moule تاعك تاع الورده يكون سخون شوية في الزيت، خليه شوية يسخن. من بعد كي تغمسيه في العجين انفضيه من الزيت، ومن بعد كي تروحي تغمسيه في العجينة ما تغمسيش حتى الفوق، ما تغمريش حتى الفوق باش ما تحصلكش من بعد العجينة. voilà، ما تخليش العجينة تفيض على ال moule، tout juste. ومن بعد كي ترديه للزيت ما تهبطيش حتى لتحت الزيت، ما تلصقيش ال moule تاعك مع القاع، لا غير فوق الزيت هكا بقي تحركي غير بشوية. ومن بعد عاوني روحك بمغرف ولا بخدمي ولا غير باش تقلعي العجينة على ال moule. voilà انايا هذه الاولى ندير. من بعد عاود ردي ال moule يسخن غير شوية، وراكي تقلبي الورده تاعك اللون اللي تبغي. المهم ما تحمريهمش حمريهم، لا ديريهم doré ولا شوية حموره ماشي بزاف. عاود غمسيه في نفضيه من الزيت، وعاود رجعي للعجينه، رفدي تغمسي هكا ونفضي شوية لا شتيها بزاف، وروحي للزيت كيما قلت لك، حطيه غير من الفوق تاع الزيت، بقيت تطلعي وتهودي باش تعرض الورده. شوفي كي تبقاي تطلعي وتهودي الورده العجينة تاعها تعرض. وعاوني روحك، قلت لك كيما قلت لك تشوفيها نشفت شوية عاوني روحك. غادي نديكم les astuces، نقول لك الاخطاء اللي درتهم انايا وباش ما ديريهمش. ال moule لو خليتيه هنا في الزيت يسخن بزاف فوق حده، كي تديه للعجينه des fois صرات لي طابت العجينة، كي غمستها في العجينة ال moule في العجينة فم العجينة نشفت وطاحت من ال moule، طاحت لي في العجين. لهاني نقول لك ال moule ما يقعدش يسخن بزاف بزاف. انا كي حطيته هكا قاعد يسخن، من بعد رفدته خليته شوية برد. كي يطيبوا لك نحيهم. l'astuce الزوجة كي تنحيهم ما تغمسيهمش في العسل، خليهم يبردوا. الا غمست انا وحده في العسل سخونة، شو صرالها؟ جات ولات الاستيك. هذا هو، غمسيهم في خليهم يبردوا bien تتكملي كاع ال quantité تاعك. هذا هو، عسلي عسل عادي، عسل عادي نتاع مقروط ولا تاع، مهم عسل عادي بارد وعسلي فيه. نعاودو، قلنا كي تغمسيه في الزيت خليه يسخن شوية، من بعد كي ترفديه نفضيه من الزيت باش ما يديلكش الزيت للعجينه. من بعد غمسيه في العجينة، ما تطلعيش العجينة وتفيض على ال moule باش ما يلصقلكش. سيتها دخلت العجينة بزاف في ال moule، في العجينة تفاض. شو صرالي العجينة ما قديتش نحيها، في من درتها طيب حصلت في ال moule في الوسط، حصلت لي شعل وانايا توليت. مهم هرستها وصافي. L'essentiel هادو هما الاخطاء اللي انا وقعت فيهم. نتمنى تعجبكم الوصفة، سهلة وتاع وقفه وتاع حاجة خفيفة، وما تكتريش العجين باش تجي لك quantité قهوة العصر، ولا ديري هكا حبيبات طبسي فيه 20 حبه ولا اكثر. المهم كاع نديو زوج زوج ولا ثلاثة ثلاثة. رانا عاد جرة عيد وكلينا كاطو بزاف وحلاوة بزاف، غير شهية والفنا ديك قهوة العصر نديرو لهم معها حاجة حلوة. المهم مع عدم موالفين الحلاوة، نقصوا شوية السكر، نقصوا الجهد على روحنا، نخدموا حاجة سهلة. عيينا من الوقفة تاع الكوزينة. ومن بعد كي شوفي كي كملت هكا حطيتهم في العسل، غير دخلت خرجت في العسل ما طولتش. هادو هما شوفي شكلهم جا شباب يهبل. وانا قسمتهم على زوج، وحدينا درت لهم شوية كاوكاو، المكسرات اللي عندك رشيهم بهم، كاوكاو ولا جلجلان محمص ولا pistache، المهم اللي عندك. وغادي نقسم لكم حبيبه، شوفوا ديك التقرميشه، شوفوا شابين وخفاف وما رافدينش الزيت، الزيت بقى هو هو، وما وسخوليش الزيت وما فيهمش الحلاوة تاع، ما طلقوليش في الحلاوة في الزيت ولا الريحة فيه، ولا بقاو عادي. المهم هذه هي الوصفة تاعنا، ان شاء الله تعجبكم وتحطوا لنا تعليق شباب وجام، والى اللقاء في وصفه اخرى ان شاء الله. دائما سهل للناس البسيطة، الوصفات البسيطة السهلة من نعقدوا. والى اللقاء.